كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الاستقلال. حلقتنا اليوم يمكن تكون حلقة مميزة جدا وضيف أكيد مميز معروف لدى الجميع، لكن اليوم حنشوفه من جوانب خاصة أو مختلفة. ضيفنا اليوم هو الفنان الموهوب DJ Physics. DJ Physics. Go. Yeah. Go. Yeah. Go. Yeah. Another man food is another man poison. Go. Yeah. DJ Physics. ثقافة الدي جي يمكن هي دخيلة يعني على المجتمع السوداني، والكلام ده في انتقاد لكم يعني كمنسقي دي جي، رأيك شنو في الحتة دي؟ ان شاء الله حتشوفوني في هارمونيكا ليلة راس السنة. لازم تتابعوا الحلقة دي، حلقة حتكون شديدة جدا جدا. شكرا. DJ Physics. DJ Physics. Go. Yeah.